القاسمي قال ضاق القلب والدمع سال، هلا والحزن خيم ونوم العين ما زاد جاله، حنين قلبي على خالي حنين الجبال، حنين بركان شوق الأرض نار اشتعال، يا الموت لا سامحك شليت سيد الرجال، يا ليت الحزن مو للمعرفة والرجال. كتب كلمة الشاعر قايد حميد القاسمي من أهالي قرية عصم جهران تعزية ورثاء أهل المرحوم عبد الملك عبد الله الجهوش، وشكر خاص للشيخ محمد عبد الولي النهمي، شيخ مخلاف الجبل، ومحمد يحيى الظبياني، وبني خضير كافة، وكل من تعاونوا معنا في هذه القضية. قصيدة تعبر بما فيها. مع تحيات تسجيلات الكوماني. يا الله ندعيك واترجاك إليك السؤال، عبدك دعاك سامحه يا الله واسمع سؤال، والحمد لك حمد لا يحصى ولا له مجال، وازكى صلاتي على المختار محمد وآل. القاسمي قال ضاق القلب والدمع سال، والحزن خيم ونوم العين ما زاد جال، قلبي حنين قلبي على خالي حنين الجبال، حنين بركان شاق الأرض نار اشتعال، والله يا الموت لا سامحك شليت سيد الرجال، شليت الحصن مو للمعرفة والرجال، ذي كان محبوب عن الناس وقول زلال، يحب بغيرك ما حبه لخيرة عيال، أشكي على من أشكي همومي والجروح الثقال، راح الذي كان له العرف مليون مقال. يا خالي موتك قهر قلبي وصعب الخيال، ما استوعب العقل فوق دانه ولا ارتاح باله، دم كان يمزح ويضحك ما يحب الجدال، وكل ما القاه يجيني مبتسم لا محال، مهما وصفته في وصف ما يجيب الكمال، يهو ربعه وناس حكم ربي أتاله، هذا قدر يا عيال خلي على كل حال، حكم الأجل جاء من الله ربنا ذو الجلال، والوالدة أمكم هي نوركم والظلال، وحزنها مثلكم وزيد على ما جرى، ارضى أسامة ارضى بمكتوبك وما سار زال، واخوك سليمان رزق حق شهمي يعرف منال، والله الله يعظم اجور الاهل بعد الرحال، ايضا ويلهمكم الصبر الجميل ما مثاله، ويسعد الله محمد طول من عمر طال، ويرحم الله ابوكم ذي عزم في رحال، امين ويسكن في جنان الخلد يهنى المنال، جميعنا راحلين بعد الفاقد والبقال، لله والحمد لله ما يحصى ولا للمجال، واسكى صلاتي على المختار محمد وآله، واسكى صلاتي على
واختار محمد وآله.